reading, reading. القراءة, القراءة مطالع. What are you reading Kamal? ماذا تقرأ يا كمال؟ ماذا تقرأ يا كمال؟ ماذا تقرأ يا كمال؟ ماذا تقرأ يا كمال؟ کمال تم کیا پڑھ رہے ہو؟ I'm reading a story. اقرأ قصة. اقرأ قصة. اقرأ قصة. میں ایک کہانی پڑھ رہا ہوں. Do you like reading stories? Do you like reading stories? هل تحب قراءة القصص؟ هل تحب قراءة القصص؟ هل تحب قراءة القصص؟ کیا تمہیں کہانیاں پڑھنا پسند ہے؟ Yes, in my free time. نعم في اوقات الفراغ. نعم في اوقات الفراغ. نعم في اوقات الفراغ. ہاں خالی وقت میں. What is the name of the story you are reading? ما اسم القصة التي تقرؤها؟ ما اسم القصة التي تقرؤها؟ ما اسم القصة التي تقرؤها؟ جو کہانی تم پڑھ رہے ہو اس کا کیا نام ہے؟ A story of war and peace. قصة الحرب والسلام. قصة الحرب والسلام. قصة الحرب والسلام. یہ ایک جنگ اور امن کی کہانی ہے. Have you read it? هل قرأتها؟ هل قرأتها؟ هل قرأتها؟ کیا تم نے اس کو پڑھ لیا؟ Yes, I have read it and liked it very much. نعم قرأتها وقد أعجبتني كثيرا. نعم قرأتها وقد أعجبتني كثيرا. نعم قرأتها وقد أعجبتني كثيرا. ہاں میں نے اس کو پڑھ لیا ہے اور مجھے بہت پسند آئی ہے. I love peace and hate war. أنا أحب السلام وأكره الحرب. أنا أحب السلام وأكره الحرب. أنا أحب السلام وأكره الحرب. مجھے امن پسند ہے اور جنگ سے نفرت ہے. Every human being loves peace and hates war. كل إنسان يحب السلام ويكره الحرب. كل إنسان يحب السلام ويكره الحرب. كل إنسان يحب السلام ويكره الحرب. ہر انسان امن پسند کرتا ہے اور جنگ سے نفرت کرتا ہے. If the matter were so, there would have been no wars, armies and fleets. لو كان الأمر كذلك لما كانت هناك حروب وجيوش وأساطيل. لو كان الأمر كذلك لما كانت هناك حروب وجيوش وأساطيل. لو كان الأمر كذلك لما كانت هناك حروب وجيوش وأساطيل. اگر ایسا ہوتا تو جنگیں نہ ہوتی، فوجیں اور جنگی بیڑے نہ ہوتے. This is correct. You are right. هذا صحيح. معك حق. هذا صحيح. معك حق. هذا صحيح. معك حق. صحیح ہے تم ٹھیک کہتے ہو. صحیح ہے تم ٹھیک کہتے ہو.